شعور حلو إنه أشتغل، يعني أدرس وأشتغل. طبعا هسه صار لي ساعة جيت من الجامعة وجهزت طلبية برياني لأحد الزبائن. شعور كلش حلو، صح إنه هو متعب بس ما يخالف. عندنا نسبة التعيين والتوظيف كلش قليلة، فإنه نفتتح هالشكل مشاريع حتى يكون لهم دعم يعني وفرصة عمل.